Okay. Hello شو أخباركم؟ I miss you guys. اليوم راح أبلش مع الباثولوجي. Okay. Basically هاي السكرين شير راح أبلش مع الباثولوجي and راح أبلش مع أول محاضرة اللي هو 24 سلايد المفروض ما تاخذ منا أكثر من ساعة. Okay. فباسically عنا أول محاضرة. Okay. So خلينا نحط هون نعمل هيك. تمام. هلا بالنسبة لأول محاضرة كان بس يحكي عن إيش اللي هو general terms و general terminology. Okay. فأنا راح أبلش مع الhealth. Basically الhealth is physical, mental. Okay. بلش مع physical بعدين mental social well-being. Okay. So استنوا بس أخلص أعمل هاي أعمل bold. أوكي يعني هو ركز بالمحاضرة على 3 أشياء بالنسبة لتعريف الhealth. Health is a state of complete physical, mental and social well-being. Okay. يعني جسمك physically, mentally كيف حالة النفسية عندك وال well-being. Okay. social well-being يعني إذا أنت بتحكي مع أصدقائك وهيك أشياء and not merely the absence of disease or infirmity. يعني هي مش بس فقط يعني حالة جسمك بس كمان هي mental وال social well-being. بالنسبة للpathology من اسمه ology يعني دراسة يعني this is the study of. Okay. study of و patho يعني disease يعني هي the study of the disease. Disease is any abnormal disturbance of the function or structure of the human body as a result of some type of injury. يعني disease basically is أهم شيء function وإيش كمان structure. شو يعني function و structure؟ function يعني إذا هو بتقدري for example structure اللي هو المورفولوجي حكاها بالمحاضرة المورفولوجي. اوكي هاي تمام. هاي المورفولوجي يعني شكل الخلايا او شكل الجزء تبع جسمك والفانكشن يعني بتعرف ايش يعني function وهاي اللي بيحدد إذا كان في any disease يعني إذا كان في عنا abnormal disturbance صار في إشي غير طبيعي في function or structure of the human body as a result of some type of injury عشان كان في نوع من أنواع injuries. تمام. هلا نروح the next slide. Okay. هلا عنا many types of disease exist and in general many conditions can be readily demonstrated by imaging studies. احنا بنستخدم الاميجينج عشان نشوف بالضبط ايش الديزيز وايش اللي صار. Pathogenesis refers to the sequence of events producing cellular ايش changes that ultimately lead to observable changes known as manifestations. يعني هون بحكي إنه الباثوجينيسيس يعني هي الفترة اللي بتحتاج إنه يبين عنا المرض. يعني مثلاً ممكن المريض يعاني من fever. okay يعاني من fever. For example ممكن يعاني من هي fever. هاي fever. ممكن يعاني من cough يعني يصير يقح كتير وممكن يعاني من كتير أشياء يلي راح تؤدي للديزيز. for example النيومونيا عنده إشكالية في النيومونيا عنده إشكالية في جسم اللي هو في التنفس عنده. النيومونيا. فهاي اسمه الباثوجينيسيس يعني the sequence of events يعني عدة من المراحل اللي بيروحوا فيها cellular changes بيصير عنا cellular changes يلي بتأدي that ultimately lead to observable changes known as manifestations. بيصير عنا manifestations. يعني أشياء إحنا بنقدر نلاحظه. تمام. اوكي نروح للسلايد اللي بعده.
اوكي، نعرف انه من المحاضره اللي فاتت ايش هي السيمتوم وايش هي الساينز. السيمتومز اي شيء من المريض بيعاني منه. اوكي، يعني ممكن هي اي شيء subjective، يعني ممكن يتغير حسب ايش اللي المريض بيعاني منه. فالسيمتوم is the patient's perception. اوكي، يعني subjective. هلا هون عندنا objective manifestation، يعني الدكتور الفيزيشن بيلاحظوا على المريض. مثلا بقدر يقيس له الحراره تبعه، او هاي المقياس يعني اي شيء تيستينج او اي شيء ايمجينج بتاكد لنا انه في شيء اسمه ساين. اوكي، ساين. وكمان بقدر يلاحظ الدكتور اذا في سكين راش وهيك اشياء. A group of signs and symptoms، يعني إذا إحنا جمعنا signs و symptoms وأنتجوا عنا that characterize a specific abnormal disturbance، يعني إذا جمعناهم وإحنا لاحظنا إنه مع هذا المرض بضل يبين عنا for example نفس الساينز والسيمتومز، هي اسمه syndrome. وبالمحاضرة أعطانا الإكزامبل بالنسبة للسيمتوم بالنسبة للسيندروم. استني، هون عنا السيندروم. اوكي، عشان بس اعطيكم مثال، يعني اعطيكم مثال عن السيندروم. غريب مش محطوط هون، انا كنت بتذكر اني كنت كاتبه. مش مكتوب عندي، غريب. بس كان يحكي عن السيندروم وكيف بيشارك نفس الساينز والسيمتومز. اوكي اوكي. هلا عنا a group of signs حكينا syndrome. However, some disease processes, especially in the early stages, do not produce symptoms and are referred to as asymptomatic. في نوع من أنواع المرضى ما الأمراض ما بيكون مبين عليها السيمتومز، زي ال early breast cancer for example. هاي الإشي بيكون asymptomatic، ما بيحس فيها المريض أبدا. Etiology is the study of the cause of disease. مفهومة هاي؟ إيش اللي بيسبب الأمراض؟ في كتير أسباب. عنا common agents that cause diseases include viruses زي الكورونا البكتيريا زي من أشهرهم الستريفيلوكوسيس اللي هو الإيكولاي. عنا التراما، يعني أي شيء تراما، حادث سير، أي شيء هيت. chemical agents زي اللي الناس بدخنوا، هي اسمه chemical. وعنا poor nutrition. هدول في كتير أسباب غيرهم، بس هدول أشهرهم، هم common بالنسبة للcause of disease اللي هو الetiology. At the molecular level, a genetic abnormality of a single protein may also serve as the etiologic basis for some diseases. هون ممكن يكون الإشي genetic، يعني بسبب الجينات. ممكن يصير في عنا خلل في أحد الجينات فبتسبب عنا خلل في تصنيع بروتين، وممكن هي يكون سبب من أسباب الأمراض اللي هو الetiology. Proper infection control practices are important in a healthcare environment to prevent hospital-acquired nosocomial disease. النوزوكومال ديزيز هاي مصطلح نستخدمه، يعني أي شيء أنت تدخل المستشفى، تمام؟ اوكي، اي شيء تطلع منه عشان اخذته من المستشفى، هاي احنا بنعتبره النوزوكومال ديزيز. يعني انت ما دخلت وانت كان معك هاي الشيء، لا انت طلعت من المستشفى واخذته من المستشفى. فعشان احنا نمنع هاي النوزوكومال ديزيز، احنا ايش بن practice basically اللي هو proper infection control. هي كتير مهم بالمستشفيات، اوكي، عشان نمنع النوزوكومال ديزيز. وهو حكى انه مشكله النوزوكومال ديزيز موجوده في المستشفى. يعني عاده الفيروسز او البكتيريا اللي بتسبب هاي الامراض لها وقايه
جدا انه قويه ضد الانتي بوديز وضد الميديكيشنز، يعني عنده هاي ريزيستنس، لانه المرضى الموجودين في المستشفى احنا عم نعطيهم ادويه، فهم ببنوا مناعه ضد الفيروس، بس بنفس الوقت الفيروس بتبني مناعه ضد هدول الادويه. فعشان هيك النوزوكومال ديزيز كثير ممكن يسببوا الموت، يعني والله كثير سمعت عن النوزوكومال ديزيز. فعندنا the length of time over which the disease is displayed may vary. هلا الفترة الزمنية لكل مرض بتختلف. عندنا acute diseases وعندنا chronic diseases. acute diseases يعني ببلش مع المريض بشكل كتير بسرعة، يعني ما بتاخد وقت لحتى يبين على المريض، وتاني اشي بتروح بسرعة، زي ايش الرشح او اي اشي بتيجي بسرعة بتروح بسرعة، يعني quick onset و last for a short period. هلا بس الامراض اللي هم chronic diseases may manifest more slowly، يعني ممكن تاخد وقت اطول لحتى يبين على المريض او لحتى المريض يصيب في هاي المرض. وكمان الفترة الزمنية اللي المريض بيعاني منه كتير طويلة، زي ايش؟ زي الدايبيتيز، السكري. هاي الاشي من نوع انواع السكري طبعا مش كلهم. المريض بضل يتراكم في اللي هو الليفلز تبع الشوجر، بضل يتراكم، بضل ياكل، بضل عايش حياته عادي، وممكن هو بالسنه ال40 50 يبين على الساينز والسيمبتومز تبع الدايبيتيز. والدايبيتيز ما في له كير، ما بنقدر نشفيها خلال ادويه، بضل ياخذ في انسولين، وبضل المريض يعاني من الدايبيتيز لطول عمره. اوكي، فهاي نوع من انواع الكرونيك ديزيزز. هلا عندنا two additional terms، عندنا الدايجنوسيس وعندنا البروجنوسيس. طبعا احنا بنعرف الدايجنوسيس اللي هو التشخيص، يعني identification of a disease an individual is believed to have. بعدين عندنا البروجنوسيس is the predicted course and outcome of the disease، يعني ايش احتمال انه المريض يشفى، ايش الاحتمال. اوكي، هاي الاشي اسمه prognosis، يعني the predicted course، يعني الاشي المتوقع اللي راح يصير في المريض and outcome of the disease. تمام، يعني الاشي المتوقع حسب التستينج، حسب البايوبسي، حسب الميتاستاسيس. for example إذا كانت كانسر لا سمح الله، فهي اشي اسمه prognosis. احنا نقدر نتنبأ احتمالية السرفايف للمريض حسب البروجنوسيس. يعني إذا كان good prognosis المريض بضله عايش عادي، poor prognosis يعني المرض عم كتير بتأثر في المريض والprognosis is very poor. هلا government agencies compile statistics annually with regard to the incidence or rate of occurrence of disease. تمام، عندنا epidemiology. Epidemiology is the investigation of disease in large groups. هلا epidemiology actually هيك تلفظ epidemiology، يعني هي العلاقة بالستاتستكس. زي الكورونا حاليا احنا عم ناخذ في هاي الارقام، يعني مثلا في كل بلد كم واحد مصاب في هاي الفيروس، وايش البرسنتج اللي عم بموت منه. فهي اسمه epidemiology، يعني it is the investigation of disease in large groups في كمية أو population كتير عالية. اوكي، فعنا كل سنة الحكومات اللي هو government agencies بيوضحوا لنا الانسيدنس or rate of occurrence of disease. عشان هاي الاشي كتير مهم. إذا الانسيدنس كتير عالية يعني في مشكلة، يعني ممكن يصير عنا زي الكورونا، ممكن يصير في عنا pandemic، يعني الاشي منتشر كتير بسرعة. والريت كمان، الريت كتير مهم، rate of occurrence. اوكي، يعني قديش هي سريعه في انتشاره. فالانسيدنس اللي هو عدد النيو والاولد كيسز، يعني اذا كان حدا مصاب من قبل كل هالازمه، اذا كان مصاب بالكورونا بنجمع هدول العدد من الناس والنيو كيسز اللي هم الجداد، وهي بيكون على فتره زمنيه معينه، وهي الانسيدنس. هلا بالنسبه للبريفالنس هي الاشي سوري لا الانسيدنس عدد النيو كيسز، بس الجداد. البريفالنس هم يلي بنجمع فيهم. اوكي refers to the number of cases found in a population بغض النظر اذا كانت new او old.
تمام. هلا healthcare epidemiology is grounded in the belief that the distributions of health states, good health, disease, disability, and death are not random within a population and are influenced by multiple factors, including biologic, social, environmental factors. هون بحكي إنه انه قديش نسبه الناس في good health في صحه منيحه او في ناس عندهم disease او في disability هي مش random. اوكي، هي مش شيء عشوائي، هي حسب environmental factors هم عايشين فيها، حسب social factors. مثلا احنا العرب كثير بنبوس بعض، كثير بيصير عندنا امراض. وعندك البيولوجيك الجينات. اوكي، يعني في اليهود جين معين بس بتصيب اليهود، ما بنعرف ليش او كيف، بس هاي يعني شيء بيولوجيك. اوكي، ف يعني نسبة الناس في حالة جيدة او في حالة مش جيدة مش شيء عشوائي، بس بتعتمد على اشياء احنا بنقدر نربط فيه، شيء اسمه risk factors. اوكي تمام. هلا نروح للسلايد اللي بعديها. عندنا disease classifications. ممكن عندنا احنا نعمل classification للdisease حسب ايش؟ pathologies are generally grouped into congenital and hereditary. اوكي، congenital and hereditary. وهلا بنبين ايش الفرق بينهم. عندنا inflammatory حكينا كثير عدد وكرر هاي الاشي، ممكن يكون ايش؟ infectious و non infectious. اوكي، ممكن infectious أو ممكن يكون إيش؟ ممكن يكون non-infectious. طب هو طبعاً هو طبعاً بلفظها non-infectious، هيك بحكيها. المهم أوكي عشان هيك كتير بيساعدني صراحة non-infectious. أوكي اوكي، فممكن الانفلاماتوري ديزيز يكون بسبب مايكروبس. اوكي، بسبب ايش؟ الميكروبس، او الميكروبس ممكن يتفرعوا ممكن يتفرعوا لايش؟ ميكروبس، ممكن يتفرعوا لفيروسز وممكن بكتيريا. اوكي، يعني اي شيء ما بنقدر نشوفه بعيننا اسمه مايكروبس، بده مايكروسكوب. فالانفكشس ديزيزز ممكن يكون سببه الفيروس او يكون سببه ايش؟ البكتيريا. اوكي، هلا عندنا النون انفكشس. مثلا انت انجرحت، اوكي، صار في inflammatory reaction، يعني كل خلايا الدم البيضاء راحوا لهاي المنطقة. هلا صار في inflammatory reaction. اوكي، وهي بنحكيها inflammatory disease. اوكي، بس ما صار بسبب فيروس او بكتيريا، صار بسبب التراما. فهي الشيء اسمه non-infectious inflammatory pathology. عندنا الديجنريتيف بسبب العمر المتقدم. عندنا الميتابوليك. اوكي، حكينا ايش هي الميتابوليك؟ اللي هو الدايجستيف سيستم، كيف احنا بنهضم الاشياء، هي كله تحت اسم ميتابوليك، اللي هو احنا بناخذ انرجي وكيف احنا بنتخلص من هي الانرجي، هي اشياء اسمه ميتابوليك. عندنا التروماتيك، طبعا هذا بصير شيء هيك fractures، هدول كلهم traumatic. عندنا النيوبلاستيك. ايش يعني نيوبلاستيك؟ بسبب nodules او بسبب يعني basically بسبب يعني ماس. اوكي، ممكن يكون benign، ممكن يكون metastatic، بس نيوبلاستيك يعني اي شيء بيكون نيوبلازم، جاي من شيء من الاسم نيوبلازم، يعني ورم. وهي الورم مش ضروري يكون metastatic او cancerous، ممكن يكون benign وضايله بمحلها، بس انه المفروض ناخذ surgery عشان نتخلص منه. اوكي، جاي من الاسم نيوبلازم. اوكي تمام. Okay. هلا نروح للcongenital and hereditary diseases. Basically, عندنا diseases present at birth and resulting from genetic or environmental factors are termed congenital. Okay? يعني إذا أنت مولود في مع هاي المرض، هاي الشيء اسمه congenital، يعني خلال فترة الولادة. اوكي، انت مولود
يعني البيبي مولود مع هاي الإشي هي اسمه congenital. هلا الhereditary diseases are caused by developmental disorders genetically transmitted from either parent to a child through abnormalities of individual genes and chromosomes that are derived from ancestors. يعني إيش الفرق بين congenital وبين hereditary؟ هلا congenital هي وقت الولادة. إذا أنت مش مولود معه هاي الإشي مش congenital. أوكي present at birth. هلا الفرق بين الهيريديتري والcongenital إنه بالنسبة للhereditary diseases مش ضروري تكون hereditary، مش ضروري يكون في فترة الولادة أو وقت الولادة لحتى يكون المرض hereditary. ممكن الhereditary يبين بعد كتير فترة من الزمن، ممكن يكون 50 سنة ويكون حامل هاي الجين بس مش مبين عليها هذا المرض، وممكن هلا صار يبين عليه الساينز والسيمبتومز وكل شيء لمرض هو حامله بس مش داري عن حاله لانه هي الشيء جيناتكس ممكن يبين وهو 50. اوكي، فهي الشيء جينات. بالنسبة للجينات مش ضروري يكون وقت الولادة. بس بالنسبة للcongenital، الcongenital هي ممكن يكون genetic or environmental factors. يعني إذا for example الأم كانت حامل فترة مثلا كانت تشتغل بالفلوروسكوبي وهي مش عارفة عن حالها، أوكي، بتشتغل فلوروسكوبي، شفتات فلوروسكوبي، فهي الإشي وهذا الإشي أثر على الجنين لأنه هي ما كانت عارفة إن هي حامل for example، يعني مثال، وكتير أخذ دوز الجنين أوكي في فترة النمو، في فترة الفيرست ترايمستر. فهذا الإشي اسمه environmental. وبسبب هذه الأشياء let's say الطفل أنتج إنه صار عنده الكلافت، أخذنا عنه الكلافت صح؟ ممكن صار عنده إشي اسمه هاي الكلافت. أوكي، هاي الإشي مرض congenital. أوكي، نوع من أنواع congenital diseases. أوكي، فهي بس مثال للcongenital وللhereditary. أوكي. Down syndrome is a congenital condition caused by an error in autosomal mitosis that leads to an extra 21st chromosome, so the affected individual has 47 chromosomes rather than the normal 46. المرض الداون syndrome أوكي هاي congenital. هلا هي نوع من أنواع genetic congenital diseases، بس الداون syndrome أنت مولود معه. أوكي، هاي ما بيكون الداون syndrome ما بتستناك لتصير 50 سنة لحتى يبين عليك. هاي إشي جينيتيك، نوع من انواع الكونجنتال لانه هي صارت وقت الولاده او انه بين وقت انه كان مولود معه. اوكي، وهي الداون سيندروم مش هي نوع من، طبعا هي جينيتيك. اوكي، بس جينيتيك مش شرط انت اصلا ماخده من اهلك، ممكن انت بحالك لحالك عندك لحال هذا المريض عنده هذا النوع من الخلل في الجينات تبعه فأنتج عنده داون سيندروم. مش ضروري إنه يكون ماخده من الأهل. أوكي، من الأهل. فعنا الهيريديتري هي لازم شرط تاخده من الأهل. أوكي، يعني transmitted from either a parent أو من الأجيال السابق، يعني من ancestors. For example, hemophilia is a well-known hereditary disease in which proper blood clotting is absent. الهيموفيليا تخثر الدم I think، أو إنه عدم تخثر الدم. هاي الإشي كتير مشهور، نوع من أنواع إيش hereditary diseases. Okay, a congenital defect is not necessarily hereditary. زي ما حكيت مش شرط أنت تكون ماخده من أهلك because it may have been acquired in utero. يعني خلال الجنين كان خلال وهو في بطن أمه أخذ هذا الديفكت، ممكن environmental أو ممكن genetically، بس هي مش شرط تكون hereditary إنه أنت ماخده من أهلك، ممكن environmental زي الأشعة أو زي الداون syndrome أنت يعني لحاله الجنين عنده هذا الإيرور أو هاي الشيء الغير طبيعي في جيناته. Intrauterine injury during a critical point in development may have been caused by maternal infections, radiation or drugs. زي ما حكيت أنواع من أنواع environmental factors ممكن يسبب عنا congenital disease، radiation أو drugs أو infections. okay.
هلا الانفلاماتوري ديزيز هاي ثاني نوع من انواع الباثولوجي. اول نوع congenital or hereditary وعرفنا الفرق بينهم. هلا الانفلاماتوري ديزيز من اسمه inflammation. Okay, it results from the body's reaction to a localized injurious agent. هاي بسبب ردة الفعل الطبيعية للجسم لأي شيء injurious agent، أي شيء إحنا لازم الجسم لازم تصلحه، زي trauma. أوكي، أنت انجرحت بالسكينة، هي رح تسبب عنا inflammatory reaction وهي شيء طبيعي. أو ممكن يكون سببه فيروس أو بكتيريا الجسم بيحاول يقضي عليه. Okay, فعندنا types of inflammatory disease include infective, toxic, and allergic diseases. Okay, عندنا infective اللي هو infectious, toxic, or allergic diseases. An infective disease results from invasion by microorganisms. زي ما حكيت عندنا microbes such as viruses, bacteria, or fungi. Okay, oops, sorry. And an inflammatory reaction, inflammation, is a generalized pathologic process that is not specific to the agent causing the injury. Okay, inflammatory reaction زي ما حكيت هي ردة الفعل الطبيعية للجسم وهي non-specific. Okay, عندنا infection refers to an inflammatory process caused by a disease-causing organism. وهي أهم شيء في هاي المعنى. Okay, عندنا disease causing. تمام. Organism اللي هو microbe, infectious disease. Okay, generally localized infection is accompanied by inflammation, but inflammation may occur without infection. اوكي، هاي النقطة كتير مهمة. هي بتحكي ممكن يصير inflammation، بس هاي الانفلاميشن مش بسبب infection، مش بسبب organism، ممكن يكون سببه أي شيء تاني، مش ضروري microbe. اوكي. Virulence refers to the ease with which an organism can overcome body defenses. يعني هاي basically يعني كمان اسم immunity. Okay, يعني هي virulence refers to the ease with which an organism can overcome body. Sorry, هي عكس الاميونيتي. هاي الvirulence هي قديش قوية الفيروس. اوكي، قديش هي قديش بسهولة، قديش سهولته إنه بتقدر تقاوم الجسم، تقاوم مناعة الجسم. أوكي، قديش هي بتقدر تقاوم مناعة الجسم. هاي اسمه virulence وهاي description للفيروس مش للجسم. أوكي، قديش هي بتقدر تقضي على الجسم. أوكي. تمام. عندنا ال degenerative disease حكت هي caused by the deterioration of the body بسبب إنه إحنا عم نكبر طبعاً، فمع تقدم بالعمر بصير عندنا أشياء اسمه ال degenerative diseases زي ال osteoporosis. Okay, although they are usually associated with the aging process, some degenerative conditions may exist in younger patients. طبعاً في مرضى ممكن يكونوا عندهم degenerative disease حتى لو انهم صغار بالعمر. اوكي، زي ايش؟ زي الناس يلي يعني احنا بنعرف انه for example الاوستيوبروسيس عادة بتصير في الناس الكبار، بس ممكن يصير في الناس الصغار كمان. اوكي، يعني مش شرط يكون في حدا صغير، بس هي عشان بيصير في عنا deterioration of the body. Okay, the process of aging results from the gradual maturation of physiologic processes that reach a peak and then gradually fade or degenerate to a point at which the body can no longer survive. Okay, مفهومة. Hereditary diet and environmental factors enter into affect the rate of aging. طبعا انت كيف انت يعني basically كيف انت عايش حياتك، يعني اكلك، nutrition، environmental factors، اذا انت عايش جنب مصنع او اذا انت هيك اشياء وهيريديتري كلهم بيلعبوا دور في قديش سريع انه ال degenerative diseases انه يبين علينا. Over time the functional abilities of tissues decrease because either their cell numbers are reduced، يعني ببطل يتقاسم الخلايا، or the function of each individual cell declines, with both typically participating in pathologies resulting from aging. Okay, resulting from aging. ممكن يكون سببه انه ببطل الخلايا انه يتقاسموا، او انه الفانكشن وانه بطلوا يعملوا وظيفتهم بالشكل الكامل. اوكي، بسبب التقدم بالعمر.
هون عنا wrinkles. طبعا الwrinkles النتيجة إنه ببطل في عنا كولاجين، يعني خلايا الكولاجين ببطل في انقسام سريع، فبالتالي ببين عنا الwrinkles. بس طبعا هي مش disease، بس هي إنه إشي توضيحي. هلا عنا الميتابوليك ديزيز. الميتابوليك ديزيز أنا حاطة في النوت بوك تبعي إنه الميتابوليك إلنس إنه إحنا عنا سيستم، يعني إحنا جسمنا سيستم، نقدر نعتبره سيستم، نستهلك طاقة، أوكي، وبنفس الوقت إحنا لازم نتخلص من هاي الطاقة، أوكي. فعنا metabolism هي basically العملية إنه إحنا بنصنع الطاقة خلال الأكل بنصنع الطاقة. طبعا في الميتوكوندريا بيصنع لنا ال ATP and breaking it down، وهي ال ATP إذا إحنا ما استهلكناها بالشكل إنه نعمل exercising بتجمع في الجسم كدهون. الدهون basically بس energy زيادة عنا في جسمنا، أوكي، هذا هو الدهون. فعنا هذا الإشي اسمه metabolism، أوكي. فعنا metabolism is the sum of all physical and chemical processes in the body. الفيزيكال يعني قديش إحنا نتحرك، قديش إحنا نتخلص من الطاقة اللي إحنا بناخده، والchemical processes زي الدايجستشن، زي الميكانيكال دايجستشن، زي الكيميكال دايجستشن اللي بتصير في البطن خلال الأسيدز، وممكن في الأمعاء كمان، أوكي. فهي هي basically metabolism هي sum، يعني جمع هي physical والchemical processes in the body. Diseases caused by disturbance of the normal physiologic function of the body are classified as metabolic diseases, okay. These include endocrine disorders, endocrine hormones, okay, such as diabetes mellitus. هون بيكون في عنا خلل في الهرمون اللي بتصنع لنا الانسولين. فهي النوع من انواع الميتابوليك ديزيزز، لانه اذا ما عندنا انسولين عندنا الليفلز تبع الشجر في الجسم بيكون بشيء غير طبيعي. فهي الاشي اسمه diabetes mellitus. فهي السبب الدايبيتيز اللي هو السكري كان خلل في الاندوكراين اللي هو في الهرمونات and hyperparathyroidism and disturbances of fluid and electrolyte balance. Endocrine glands secrete their products. طبعا بيصنعوا لنا الهرمونات. الاندوكراين جلاند زي ايش؟ زي البيتيوتري جلاند، زي الهايبوثالاموس. هدول المركز بيصنعوا لنا الهرمونات. هدول الهرمونات بعطوا الاوامر لحتى يصنعوا لنا بروتينات معينين. So هدول الهرمونز into the bloodstream، تمام، to regulate various metabolic functions، عشان يكون السيستم بشكل متوازي. يعني blood sugar level منيح، الانسولين level منيح for example. هدول كلهم بيقيدوا الهرمونز. الهرمونز بنتجهم الاندوكراين glands، وأشهرهم البيتيوتري والhypothalamus. An endocrine disorder may consist of hypersecretion، ممكن يصنعوا كتير من هدول الهرمونات which causes an overactivity of the target organ. يعني بيصير يعني مثلا الهرمونات اللي هم الوظيفة اللي الهرمونات بتعمل الكماند له ممكن يصير في عنا يعني يصير يشتغل الأورجن بشكل مش طبيعي وكتير بتصير تشتغل إذا كانت hyper secretion. بس إذا كان في عنا hypo secretion يعني الأندوكراين glands هدول ما عم بصنعوا هدول الهرمونات بشكل كفاية، راح ينتج عنا underactivity which results in underactivity. The clinical effects of an endocrine disturbance depend on the degree of dysfunction as well as the age and sex of the individual. اوكي، يعني قديش هم ممكن ياثروا على المريض، هاي بيعتمد على شده الديسفانكشن والعمر وجنس المريض. اوكي عندنا تقريبا خلصنا. اوكي traumatic diseases. هاي نعرف إيش هي التراما. These diseases may result from mechanical forces. Mechanical forces سيارة ضربت حدا, as crushing or twisting of a body part from the effects of ionizing radiation on the human body, such as crushing or twisting of a body part, or from the effects of ionizing radiation on the human body. Trauma may endure
a bone resulting in fractures. It may also injure soft tissues. A wound, إحنا بنعرف كل هاي الحكي من advance. A wound is an injury of soft parts associated with rupture of the skin. اوكي فالwound هي بنربطه في السكن يعني صار في injury للسكن اوكي وصار في rupture. Traumatic injuries may damage soft tissues even if the skin is not broken. Traumatic injuries may damage soft tissues even if the skin is not broken. اوكي يعني ممكن يكون عندنا closed fracture ممكن إنه السكن ما تأثر بس لسه في عندنا soft tissue damage bleeding into the tissues spaces as a result of capillary ruptures known as bruise or contusion. هلا بصير في عندنا إذا كان في ضربة قوية بصير عندنا كدمة صح؟ I think هي الشيء في العربي. فباسically هي بيكون عشان في capillary صار في عندنا rupture وبصير بسبب هاي بصير في عندنا bruise or a contusion نفس الشيء. اوكي هلا هون عنا صار في عنا اللي هو الهemorrhage يعني صار في عنا bleeding في الدماغ بسبب trauma وهاي الأسود هلا هون إيش هون البياض هاي الفات اوكي بالنسبة للتي 1 image الفات أبيض والwater أو fluid أسود فواضح جدا هون بالنص إن المفروض هون ما يكون في hemorrhage بس هون hemorrhage يعني bleed يعني هون صار في عنا دم صار في عنا intracranial hemorrhage يعني جوا الدماغ صار في عنا bleeding وهاي كتير خطير على المريض لأنه بيصير في عنا pressure في الدماغ فلازم نشفطه لازم نشفطه أوكي وكمان حتى شكل السكول مش طبيعي يعني واضح كتير إنه هاي trauma شكل السكول من الخارج مش طبيعي فهون الدم لانه تي 1 هي ايمج تي 1 ايمج والدم اسود اوكي دارك سيجنال فهون واضح جدا انه في عندنا bleeding. تمام عندنا النيوبلاستيك ديزيز نيوبلاستيك حكيت بسبب ايش النيوبلازمز هي اخر كلمه هون نيوبلازم فعندنا النيوبلاستيك ديزيز results in a new abnormal tissue growth يعني في عندنا انقسام غير طبيعي للخلايا وبسبب عندنا النيوبلازم بتجمعوا وبيعملوا اللي هو الورم هلا normally growing and maturing cells are subject to mechanisms that direct cell proliferation and cell differentiation controlling their growth rate عادة هون عندنا mechanisms بيتحكموا في قديش بينقسم الخلية وبقديش ما بينقسم اوكي فعندنا اللي هو حكينا عنهم الأونكوجينز والبروتو أونكوجينز أوكي الأونكوجينز والبروتو أونكوجينز البروتو أونكوجينز هاي I think هون محطوط proto oncogenes وين هم شكله مش محطوط المهم هون بحكي إنه عنا tumor suppressor genes or cause them to become overactive that is oncogenes الoncogenes basically هم اللي they avoid abnormal division هم اسمهم tumor suppressor genes يعني بيثبتوا عملية الانقسام الغير طبيعي فإذا كان في عنا خلل في هاي الجين بصير في عنا انقسام غير طبيعي لأنه بتبطل تشتغل بالشكل الطبيعي تبعه فهدول اسمهم oncogenes هلا proto oncogenes بالعكس هدول بيخلوا الخلايا ينقسموا أوكي فهدول الجينات لما يكون في عنا خلل فيهم بصير في عنا neoplasm اوكي فعندنا proliferation refers to cell division and differentiation refers to ايش specification بنعمل specialization لوظيفة الخلية احنا بنعرف هدول الكلمات من الثيرابي إنه proliferation انقسام و differentiation يعني إلهم وظيفة يعني special okay when this control mechanism goes RE because of mutations يعني إذا بيصير في عنا خلل في الميكانيزمز اللي بثبتوا وبيخلوا الانقسام within the chromosomes of the cell an overgrowth of cells develops and results in a neoplasm يصير في انقسام غير طبيعي وإيش بيصير عنا بسبب abnormal tissue growth وبيعمل عنا neoplasm هلا cells are classified as either differentiated or undifferentiated depending on the resemblance of the new cells to the original cells in the host organ or site هلا كيف بدنا نعرف إذا كانت differentiated or undifferentiated
خلال البيوبسي. Okay, if the differences are small, the growth is termed differentiated and has a low probability for malignancy. احنا بنعرف اذا كانت mature cell يعني الانقسام تبع هي mature cell انه نسبة الانقسام تبعه كتير قليل. اوكي، فاذا ما بيصير في انقسام في هاي الخليه بسبب انه هي differentiated يعني في low probability for malignancy. تمام، بس اذا كان في عنا if the cells within the neoplasm exhibit atypical characteristics، يعني احنا اخذنا خزعه من النيوبلازم من الورم وشفنا انه الكاركترستكس تبع الخلايا basically بيحكوا لنا انه في high probability of malignancy اذا كان شكلهم اذا كانوا poorly differentiated. اوكي، يعني ما لهم وظيفه معينه. اوكي، or undifferentiated. اوكي، يعني اذا كانت poorly differentiated or بالمره هم undifferentiated يعني هم unmature cells. هون في عنا high probability of malignancy. هون في نسبة عالية جدا إنه يكون cancerous، يعني يكون cancer، لأنه إحنا بنعرف إنه ممكن يكون جاية من محل تاني وعاملة malignancy، بس الإشي هاي مش الخلايا هدول مش differentiated. أوكي، هلا neoplastic cells are similar to normal cells in that they include both parenchymal and supporting tissues. Okay. In neoplastic disease, parenchymal cell proliferation and differentiation are altered, and since the parenchymal tissue is the functional tissue of the cell, it must receive adequate blood supply to survive. إحنا بنعرف إنه عنا البارنكايمال cells صح؟ هلا هدول يعني إحنا بنتذكروا في شو اسمه في الماموجرافي أخذنا البارنكايمال تيشو اللي هو التيشو اللي هي بتعمل الوظيفة صح؟ فعندنا parenchymal cell proliferation and differentiation are altered, and since the parenchymal tissue is the functional tissue of the cell, it must receive adequate blood supply to survive. تمام؟ هلا هون بصير في خلل في البارنكايمال تيشو. هلا البارنكايمال تيشو هي اللي بتأدي في الوظيفة في أي organ، في الليفر، في المامري glands اللي هو في البريست، هدول كلهم إلها parenchymal tissue. هاي بتكون مسؤولة للفانكشن. هلا هاي التيشو بدها كتير blood supply، فلما يكون في عنا كانسر في هاي المنطقة البلد سبلاي والأكتيفيتي بشكل عام رح تكون كتير عالية، لأنه الكانسر سيلز برضو بدها blood supply وأكسجين. أوكي، هلا عشان تنمو. Classification of the neoplasm depends on the type of altered parenchymal cells, that is tissue type of the tumor. هلا neoplasms originate from mutations. حكينا إنه بيصير في عنا mutation في الجينز. This abnormal growth leads to proliferation وبسبب عنا benign tumor or malignant tumor. اوكي، ممكن يكون cancerous وممكن يكون non cancerous حسب البيوبسي وحسب هاي الاشياء. تمام، هلا قديش ضايل سلايد واحدة، سلايدين. تمام، عندنا a benign neoplasm is composed of well differentiated cells. اوكي، زي ما حكينا هي كله إعادة، بنعرف هاي الحكي. malignant neoplasms grow at a faster rate. كتير هم أسرع في النمو بالنسبة للcancerous أو المalignant. والmalignant بيكون undifferentiated or poorly differentiated. تمام. The spread of malignant cancer cells resulting in a secondary tumor distant from the primary lesion is termed metastasis. يعني إذا كان في عنا في المريض for example عنا for example هي البريست. okay صار في عنا tumor over here. okay في الرايت breast في A quadrant هي right upper quadrant right lower quadrant right inner quadrant في R right inner quadrant. okay طبعا في الupper. إيش بيصير عنا إذا هي الأصلي هي البرايمري. okay وشفنا عادة بالنسبة للبريست بتروح للنك أو الأكسيلاري region الأكسيلاري، وشفنا هون في كمان tumor. هاي كان سبب هاي اسمه metastasis ماتس.
تمام؟ لأنه البرايمري تيومر كانت هون، بس انتقلت خلال إيش السيدنج أو خلال اللي هو السيدنج خلال البلود circulation، أوكي؟ وأجت هون، أوكي؟ clear all drawings. هيك I think بتكون ما خلصنا، أوكي ضايل كمان واحد. if the cancer زي ما حكيت إنه بيصير في عنا seeding وبيصير في عنا metastasis، أوكي خلال seeding. Lesion is a term used to describe the many types of cellular changes that may occur in response to disease. Okay, cancer is a general term. Note that the terms cancer and carcinoma are not synonymous. الكارسينوما هي نوع من أنواع الكانسر وبيكون في إيش؟ في أي tissue؟ في الepithelial tissue. Adenocarcinoma of the colon is an example of carcinoma. Other cancers include sarcoma في الconnective tissue زي إيش؟ في البون في البلد، أوكي؟ هاي كلهم أنواع من أنواع الconnective tissue، أوكي؟ يعني عنا leukemia نوع من أنواع sarcomas. Leukemia, which arises from blood cells, and lymphoma, which arises from lymphatic cells. هدول أنواع من connective tissue، فهم بنحطهم تحت اسم sarcoma، هدول أنواع الكانسر، أوكي؟ وهيك نكون خلصنا، وببلش مع السكند lecture إن شاء الله. أرجع للزوم. Hey, stop recording. يعطيكم ألف عافية. This was fun. أنا بحب أشرح، ما بعرف ليش، بس كتير طولت كأنه. Anyway, إذا في سؤال احكوا لي على الواتساب.